السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بغيت نتشارك معكم هاد اللعيبات، جابوهم الدراري وبغاو يحلوهم، قلت لهم بلاتي نصورهم. هاد الماكلة داكشي ديال العسكر ديال الامم المتحده، كيعطيوهم العسكر. هادو دابا كتسمى repas froid. هذا بروتين بنكهه الشوكولات، وهذه ديك اللوحة ديال الطاقه، وهذه ديك الزبدة ديال الفول السوداني. كنشوف هاد الشكيلات هكا كيفاش دايرين، نحلوهم ونشوفوا ماذا يوجد بالداخل. نبداو بهذا البروتين، هذا هو الاول. هاد العلب كيتحلوا كيتستعملوا في ساعتهم. هذا بالي نديرو في شي كيكة، ما عندكم ما ديروا به حتى كيكة تكون فيها الطاقة. المهم هو هذا، تبارك الله الخير والبركة. كيكة مبرعه. ندوزو لزبده الفول السوداني، بطبيعة الحال كلشي كيعرفها. نقطعو بسم الله. الكيكه ديالنا غندهنوها بهاد اللعيبة غنخرجو منها العجب. معلقه وصافي. بنينه بنينه. ندوزو لوحة الطاقة نقطعوها حتى هي. شي يا معت المذاق، نذوق نرد عليكم. بسم الله. بنينه والله الا زوينة، فيها بحال مذاق الفريز. واحد الطاقة، زبدة الفول السوداني، وهذا البروتين بنكهه الكاكاو. هنا يحطوا المقادير بطريقة عشوائية. المهم هنا درنا واحد الخليط ديال معلقه زيت، معلقه سكر، نص كاس ديال الماء، اكثر من نص كاس، كاس قل ربع، وواحد القبيصه ديال الملح، وبيضه، والدقيق، واحد جوج معالق. حركنا الخليط مزيان، والخميره كيماوية كنت ناسياها. المهم هذا الخليط ها هو هذا كيجي هكا، غنطيبو نشوف كي غيجي. دابا غنديرو بانكيك. هذه وجبة عسكرية غريبة الاطوار، من اختراعي. من اختراعنا ماشي من اختراعكم بوحدكم.